إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وعلى كل من اقتفى أثره اتبع منهجه بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد أيها المسلمون، كان النعمان بن المنذر ملكا عظيما قبل الإسلام، وهو من أشهر ملوك الحيرة، وكان داهية مقداما مهابا يهابه الناس ويخضعون له. وكان في قصره رجل اسمه عصام بن شهبر الجرمي، كان عاملا بسيطا في بلاطه، ويقوم على خدمته في قصره. ثم تقرب عصام للملك حتى أصبح بجهده وذكائه حارسا له، فكان يقف على باب الملك ليمنع دخول الناس أو ينظم دخولهم عليه. ثم ارتقى إلى أن أصبح من أقرب المساعدين للنعمان، بعد أن أثبت جدارته وحنكته الإدارية، ولا زال يثبت كفاءته وحزمه حتى نال إعجاب النعمان، حتى قال عنه النعمان يوما: إن عصام بن شهبر ب1000 جندي. وكان ذكيا فطنا يعلم نفسه بنفسه ويطور من قدراته، حتى أصبح الملك يعتمد عليه ويستشيره ويثق برأيه. وهكذا ارتقى عصام حتى صار من أهم رجال القصر الملكي، وأصبح في مكانة عالية وله مال كثير، ونال هذه المرتبة بجهده بعد الله تعالى، بدون مساعدة من أحد أو اعتماد على حسب أو ثروة ورثها. وقد اشتهر ذكره حتى أصبح حديث الناس، وصاروا يضربون به المثل في الاجتهاد والاعتماد على النفس لبلوغ أعلى المناصب. وسموا كل من فعل مثله عصاميا، فيقولون فلان عصامي إذا طور نفسه وارتقى بنفسه وأعلى من مكانته، نسبة إلى عصام بن شهبر الجرمي. فقال عنه النابغة الذبياني: نفس عصام سودت عصاما، يعني جعلته سيدا في قومه. نفس عصام سودت عصاما وعلمته الكر والإقدام، وجعلته رجلا هماما وألحقته السادة الكراما، حتى علا وجاوز الأقوام. فعرفنا أيها الكرام أن العصامي هو الذي يرفع قدر نفسه بنفسه دون الاعتماد على غيره،
فلا يفتخر بأبيه ولا بأجداده ولا بقبيلته، ولا يفتخر بفعل غير فعله، مستشعرا قول الله تعالى: من عمل صالحا فلنفسه، من عمل صالحا فلنفسه. وفرق أيها الكرام، فرق بين العصام والعظام. أما العظام فهو نسبة إلى عظام الموتى، كناية عن الافتخار بالآباء والأجداد الذين فنيت عظامهم. قال الشاعر: إذا ما الحي عاش بعظم ميت فذاك العظم حي وهو ميت. إذا ما الحي عاش بعظم ميت على ذكر عظام الأموات فذاك العظم حي وهو ميت. أيها الكرام، قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه حكمة بديعة خلدها التاريخ وتناقلها الرواة: ولا عجب أن يخرج منه مثل هذه الحكم، فهو إمام الحكماء وسيد الفصحاء والبلغاء. قال رضي الله عنه: قيمة كل امرئ ما يحسن، قيمة كل امرئ ما يحسن. قال الإمام ابن عبد البر رحمه الله تعالى عن هذه الكلمة أنه لم ينقل بعد كلام الله وكلام رسوله صلى الله عليه وسلم أنفع ولا أفيد من هذه الكلمة. فقيمتك أيها الإنسان بالشيء الذي تحسنه، فلا تفتخر بشيء آخر. قيمتك بالشيء الذي تحسنه، فلا تفتخر بشيء آخر. والذي لا يحسن شيئا فلا قيمة له. ولذلك تجد قيمة العالم علمه، وقيمة الطبيب طبه، وقيمة المهندس فنه وهندسته. فعليك أن تحسن قيمتك بالحياة، عليك أن تحسن قيمتك بالحياة، لأنه لا قيمة لك إلا بشيء تحسنه. واحذر أن تعتمد على السلالة الوراثية وعلى شجرة الأنساب لتثبت وجودك في المجتمع، وقد فشلت في أن ترفع نفسك بشيء تحسنه. فإن الناس لا يعترفون بهذا، لا يعترفون إلا بشيء تقدمه. ليس الفتى من يقول كان أبي، إن الفتى من يقول ها أنا ذا. فلا تكن ممن يفتخرون بعمل غيرهم ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا. فلا تفاخر بمجد آبائك وأجدادك وأنت متقاعس عن المكرمات، متخاذل عن المجد والشرف. إذا افتخرت بآباء لهم شرف، نعم صدقت، ولكن بئس ما ولدوا. قال محمد بن حبان وهو صاحب كتاب صحيح ابن حبان رضي الله عنه، قال في كتابه روضة العقلاء ونزهة الفضلاء: قال ما رأيت أحدا أخسر صفقة ولا أكثر حسرة ولا أخيب قصدا ولا أقل رشدا ولا أحمق شعارا ولا أدنس دثارا من المفتخر بالآباء الكرام، من المفتخر بالآباء الكرام وأخلاقهم الجسام، مع تعريه عن سلوك طريقهم ونهجهم. إن لم تكن بفعال نفسك ساميا لم يغن عنك سمو من تسمو به، لا يغني عنك سموك وارتفاعك بفعل آبائك وأجدادك وقبيلتك. إن لم تكن بفعال نفسك ساميا لم يغن عنك سمو من تسمو به. ارفع همتك وأثبت وجودك، واصعد بنفسك إلى قمم المجد ومنازل الشرف، فلن يسطر لك التاريخ إلا ما تقدمه لنفسك، ولن يمدحك الناس إلا بإنجازاتك. ولقد كان صلى الله عليه وسلم يحب من الرجل أن يكون ذا همة عالية، يحب من الرجل أن يكون ذا همة عالية حريصا على معالي الأمور، مترفعا عن سفسافها، غير متقاعس ولا متخاذل. ولا يحب صلى الله عليه وسلم إلا ما يحبه ربه جل وعلا. قال صلوات ربي وسلامه عليه: إن الله يحب معالي الأمور ويكره سفسافها، ومن يتهيب صعود الجبال يعش أبد الدهر بين الحفر.
قال الفاروق عمر رضي الله عنه: لا تصغرن همتكم فإني لم أر أقعد عن المكرمات من صغار الهمم. وقال رضي الله عنه وأرضاه: إني لأكره أن أرى الرجل سبهللا ليس في شيء من أمر دينه ولا في أمر دنياه. فارفع همتك أيها المبارك، واعلم أن ما تحسنه هو ما يحدد قيمتك في سوق الرجال. فارفع لنفسك قبل موتك ذكرها، فالذكر للإنسان عمر ثاني. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعنا جميعا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله تعالى من كل ذنب لي ولكم ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه. أشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى سائر إخوانه وخلانه. أما بعد أيها المباركون، لقد أصيب شباب المسلمين في عصورهم المتأخرة أصيبوا بدنو الهمة والرضا بالدون والقعود عن المعالي والمكرمات، مكتفين بالتفاخر بأفعال الآباء والأجداد وتعداد مفاخر القبيلة والاستعلاء بها على غيرهم من الناس. ويا ليتهم يعلمون أن الذي يفتخر بأفعال آبائه وقبيلته وليس له فعل يذكر أنه في الحقيقة يذم نفسه. إذا افتخرت بآباء لهم شرف، نعم صدقت، ولكن بئس ما ولدوا. أيها الشاب، إن دين الإسلام لا يقبل من أتباعه الكسل والخمول، فإذا فرغت فانصب. والراحة لا تصلح أبدا لطلاب المجد الباحثين عن الرتب العلية. ولا تفتخر بفعل غيرك، ولا ترفع من قيمتك بما ليس لك. إن كنت تطمع في العلياء تخطبها وتبتغي منزل التكريم تسكنه، لا تخل نفسك من علم تسود به، فقدر كل امرئ ما كان يحسنه. استعن بالله تعالى، استعن بالله وأثبت وجودك وطور مهارتك وأبدع في المجال الذي أنت فيه، واتعب، فإن الطموحات الكبرى لا يوصل إليها إلا على جسر من التعب. واعلم أن عرق العاملين أزكى من مسك الخاملين، وأن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. أسأل الله تعالى أن يجعلني وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأن يعيننا على إصلاح ديننا ودنيانا، وأن يجعلنا مفاتيح للخير مغاليق للشر، وأن يستعملنا في طاعته ومرضاته.